اه انت بتسألي ليه؟ ليش ما احلاها هكا؟ Korksun dünya bu aşktan, felaket çıkaralım. Alaz alaz yanalım. Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım. Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım. Ben ardında bir yaşlı kemantı sendeysen. هذا كل يوم الناس هذه تميدك هذه ثنيه اللي تعدي على الكل كل يوم راك باش تهدر من الناس 70 مره. هذه جسر اتاتورك. تعرفوا اتاتورك؟ اول رئيس تركيا هو اللي اوكي جوجل والله سهل يوم والله جوجل هذا الجامعه هذه اللي عم يصارنا هذه ما نقدرش حتى باش يجي تعديو عليه نهار اخر ان شاء الله غدوه واو مرة مو بعجبت
نخليها من بعدين. كل يوم حبك يزيد عامل وسط القلب عيد، كل يوم حبك يزيد عامل وسط القلب عيد، ايام وانا نايم وفي حب قلبي عايم، ايام وانا نايم وفي حب قلبي. عبد الله بس حتى ما ماشي مزيان. انا بدي كسرة تربيه دايما. تونس تعيش تونس جو فصل 6 6 7 هكا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. ايوه يا خطيرة خطيرة شوف بنتك ما دارت فيا ديريني يا المزينية أحلى الجزائر فوق الماتريال وتيكي وفوق الهية يا الوداد العيلية جبال وشياطية والبيضاء يا سويدي خلوي حاجة الودي شكرا امك جابتك لتفرح بيك، ترى احلى شغلتنا جينا نربيك. أنا ذكرنا الذهبية بالتركي آسف بالإنجليزي
جولدن هورن. شو القصة؟ القصة صباحا طبعا ايام القديمة دائما بيكون اللي بنشرحه بيكون افضل، يعني الكلمة تثبت افضل. ليش؟ لانه تو الان البنايات والتكنولوجي وشوي الوساخة، يعني شو تقولوا انتم المغول حارب مع المغول، وهناك مع الاسف استلموا شو تقولوا له انتم اسير. اي نعم استلموا، بس هو شو عمل؟ شرب سم وقتل حاله. لا بس لو ما عمل هيك هو كان راح يفتح على قسطنطينة مش محمد فاتح. طبعا هذا الشيء كله استراتيجيك من ارشيف، يعني لما تدرب واحد نحن اليوم كيف، حتى انا يعني كيف عم لما بدي ادرس شيء اول ما بطلع حتى بهذا الشغل بطلع مع العليمين مع اللي هي مش من اسطنبول، او لما بتكون بمحطة بدك تعرف من لوحة اسطنبول 34، لوحة اسطنبول على السيارات كلها من لوحة 34، لما تشوف اخرى لوحة معناتها هي مش من اسطنبول، من برا اسطنبول. اي نعم 81 مدن و81 لوحة بس نعرف اليوم يعني اسطنبول هي 16 مليون حكينا، ولكن زي ما حكينا عن تركيا كلها في مقيمين هنا بس مش اخذين شو نقول يعني اقامة كاملة او اخذ جنسية وشيء، ساكنين بتركيا اسف باسطنبول او بيسكنوا هنا بيعيشوا، ومع السياح يوميا موجود سياح. وبعد شوي بدنا نفوت من جسر البوسفور ممكن تشاهدوا عليه، طبعا هو غير رايحين على التجارة، اذا عنده وقت يسكنوا يوم يومين ويكملوا على الاوروبا، يعني يوميا اسطنبول 25 مليون. والقصة ليش دائما زحمة؟ واسطنبول معروفة عالميا، وحتى نابليون الرئيس كان لما العالم كلها تكون بلد واحد العاصمة بتكون اسطنبول. اي نعم هو اللي فاز نابليون. القصة اسطنبول يا جماعة شوفوا قد ايه كبيرة تركيا، لما نحكي كل حدا كله يهمه نعرفها بالتاريخ وبالهاي. طبعا الان بنشاهد بناخذ فوتو وفيديو، هلا بدنا نشوف جسر نحكي عنه شوي، ونحكي عن منطقة اللي موجودة على اليمين. المنطقة اللي شايفينها الآن بتشاهدوا عليها على اليمين هي اللي بتعرفوها بالكونتير أورتاكوي. أي كلمة أنا وعم بحكي معكم إذا سمعتوا بنهاية كوي أعرفوا قرية بكركوي كاتيكوي أورتاكوي هاسكوي كاراكوي كلهم قريات معناتها. اسمها أورتاكوي قريبة على البوسفور بقسم الأوروبي، بالعربي قرية الوسطى. وجامع اللي بتشاهدوا اللي عليه مأذنتين، جامع مجيدية الكبير. مين مجيدية؟ مجيد سلطان عبد المجيد بال 1876 أظن إذا مش غلط انبنى الجامع. والأسلوب اللي بتشوفوه عليه الأسلوب يعني المهندسة ستايل الباروك، لأنه بال 1800 كذا بلدان الثانية معروف الستايل الباروك والروكوكو. بهذا الايام كان معروف كثير، وايام سلطان عبد المجيد كان في شاطرين عائله ارمنيين، عائله الباليان كلهم طلب منهم طلبيه وبنوا له هذا الجامع. كسر الدهشه كمان كيف يا جماعه، هن كمان عائله الباليان اللي بنوها. يا جماعه هي اللي بتشاهدوا عليه البوسفور. قبل شوي حكينا شوفوا على اليمين في سفينه كبيره على اليمين، بعد منها ميه الخليج بتلف لجوا، وحد علم تركيا اللي حكينا بعد منه واضح بنايه كسر الدهشه، وبالنص في بنايه على الورا جوا الغابه، هي ورا منها تقسيم. من هنا زحف السفن محمد فاتح طلعهم من تقسيم، ومحل اللي مشينا قبل شوي عن الجسر من طرف اليابان مع شركه التركيه طبعا استثمار، ولكن مع بعض بس لمهندسين اليابان. والمهم مش نطول كثير. الجسر يا جماعه طوله تقريبا 1000. جسر في له شيء مهم، غيروا له اسمه اليوم جسر 15 تموز جسر الشهاده. مع الاسف الله يرحم ولا نوجد براس حدا نقول ولا بلدكم ولا بلدان الثانيه مع الاسف. بهيدا السبب غيروا له اسمه، صار اسمه جسر 15 تموز جسر الشهاده. يعني اليوم لما بتشيك بالجوجل او بالشيء رسمي ما بتشوف جسر بسطون، بيكتب لك 15 تموز شهيد للقبرص، يعني 15 تموز جسر الشهاده. بالمهم هي قرية الوسطى. المساء ما بعرف اذا طلعتوا رحلة بوسفور ولا عندكم ولا بدكم تحجزوا من صاحبي. المساء هي رحلة البوسفور بتكون جدا جميلة. من هنا من الغابات تنزل مي نهر صغيرة وواحد منها بنو كسر، المي اسمها
su والكتشك الصغير كتشك كان الصغير بنوا كسر سموه كتشك سو كسره. القصة شو؟ لما يجوا من كسر الحريم السلطان أو من كسر الدحشة يتصيدون يكونوا تعبانين أيام القديم تعرفوا بالسفن يروحوا ويجوا بالسفن لأنه ما في ولا صورة ولا شيء. يكون تعبان يسكنوا بهذا القصر ويريحوا. أنا نصور استنى. واو. عم نملك حالك المشكلة حالك. في ريحة فما ريحة بتاعتها باينة. باينة. قبل ما نوصل تقسيم طبعا نشرح لكم عنها كمان على الخفيف. تاريخ القوية كان الصباح مشان نصحصح وتركزوا شوي تتعرفوا علينا، والباقي طبعا كمان نحكي عنها شوي عن التاريخ عن تقسيم. ضليت على جر ضليت على جر توا يا جماعة توا البلاصة الوحيدة الشارع هو اللي بناه المهندس من فرنسا. زي الخفية. Sizler için hiçbir şey ifade etmeyen 1 TL, sevgi hastası bebeklerden lütfen.
بس كبير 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 ما يصير صغير اللي سبع صغير ليه سبع كبير تفرج تفرج شو منظر منك شو محتاج دورها منك ناس لاست مو بحاجة سخونة Bizim ordu Bizim da işimiz var. zaten yüksek. Teleferik bundan daha yüksek ordu. Boztepe teleferiği. Buradan daha yüksek.